جاهز ويلا مستعدين. هوب هوب. لا يا حبيبي، شنو وضع الغنم؟ بضلع الغنم، نعم، يعني شوي كثرت عليها ماي زيادة حتى تصير مثل التشريب. شنو اضلاع الغنم؟ هوب هوب، شنو؟ وخلونا نجربها بدون ما نضيع اي وقت. شوفوا الخبز شلون نقع، صح لو يا حبيبي؟ وشنو هاي الاضلاع وترتيبات؟ هوب. بعدها حارة، شلون بالحرارة؟ شوفوا للشحم، شوفوا للترتيبات، لو لو لو، طعم خيالي يا ابطال. صراحة الطعم من اروع ما يكون. القلية تحفة صراحة بالاضلاع. طبعا خليت وياها لية، بس انتهت اللية، راحت ما ادري وينها. شوفوا كمية اللحم، ومو اي اضلاع، ريش الغنم. اضلاع فاخرة فاخرة يا ناس. هبوه، يلا، wow.